سلام بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم ديك الرشمه اللي كنت خدمتها قبل، غير هذه غادي تكون بالطرز، هذيك الاخرى درتها لكم بغرزه الشدة، وهذه غادي تكون بالطرز بالصم، وغادي تكون حتى بالعقيق، الصم والعقيق. غادي نحتاجو فيها هاد الصم هذا النحاسي كيف ما كتشوفوا، غيتماشى لينا مع اللون ديال الثوب. وغادي درت فيها هاد الزمرد هذا وهاد الحجيرات هادو في النحاسي حتى هما، وبرا نمرة 5 ديال الراندا. صافي، اول حاجة كنطويو هذا بحال هكا، كناخدو هاد الخيط هذا كنخليوه هو على 4 الشعرات وكنطويوه بحال هكا، كنبرموه ما والو، غير كنطويوه، كنديرو الطول اللي بغينا وكنطويوه وكندخلوه في البرا عادي بحال هكا. ملي دخلنا في البرا والرشمه كيف ما كتشوفوا هاي راه بالبيض. غادي نبداو من هنا من الراس ديال القوس بحال هكا، كنجرو لهنا ملي كنجرو كتكون عندنا بحال واحد الحسيمه صغيرة هنايا، وكنطلعوا البرا من هنا وماشي كنبداو نخدمو بحال هكا بحال الثوب العادي. الا كان الثوب عادي ماشي مشكل، ولكن هذه مبره ديال الحرير كتكون شوية كيكون فيها داك الشعيرات، ملي كتدخلي البرا بحال هكا كتولي واسعة هاد الشعيرات هادو. كنبقاو نخدمو هكا، نطلعو البرا ونخدمو بهاد الطريقة هادي، هي اللي احسن باش تخدمو هاد المبره ديال الحرير، ماشي كتخدمو كلشي الفوق. نتمنى تكونوا فهمتوا القصد ديالي. والرشمه الا ما كانتش باينة ليكم، الا كان عندكم شي قلم ابيض ولا ديال الماكياج كيكون ابيض، تبعوا به على الرشمه، عاودوا به على الرشمه، راه ما كيتمحاش، حيت هاد المبره كتمسح منها الرشمه. كل ضربه كن هنا كنضربو اكثر من هنا. ولا بان لكم شي فراغ بحال هذا اللي بانت لكم واحد الفجوة هنايا، كتعاودوا ترجعوا ليها بحال هكا، كتعاودوا ترجعوا ليها. وكتخدموا. صافي ملي كنكملوها كنقلبوا المرمى، كندخلوها هنايا، كنديروا واحد العقدة. كنعاودو ندخلوها هنا. صافي كنقطعو. هادي كنبقاو مستمرين بهاد الطريقة هادي حتى كنكملو كلشي، حتى كنحصلوا على هاد الشكل هذا بحال هكا. ومنين كتكونوا كتخدموا ما كتكرزوش يديكم، كتخدموا مرخوفين شوية، ماشي بزاف ولكن شوية، حيت كتكون هاد المبره الا كرزتوها بزاف كتجمع. خاصكم ترخفوا يديكم في الطرز ديالها باش يكون داكشي هو هذاك. من بعد اشنو كنديروا؟ غادي نبتوها. كندخلوا هذه في المرمى، واللي باقي باش نحولوا المرمى كنخدموه بلا مرمى النبات الاخر باش ما يتهرسش لينا العقيق. ولا كترخفوا المرمى مزيان، كترخفوها مزيان عاد باش كتبداو تنبتوا، كتخشيوها بحال غير كتشد لكم في الثوب شوية، غير كتقبطوا وكتبداو تنبتوا. ملي غادي نبدا نبت، اشنو باش غادي نبت؟ باش ما يبانش ليا العقيق، حيت هاد العقيق شوية transparent، اللون ديالو transparent. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد الصم اللي خدمت به، ما غاديش نطوي، غادي ندخلو هكا. كناخذ البرا نمره 6 ديال العقيق وكندخل فيها هذا 4 الشعرات هادو، كندخلهم في البرا. كندخلو كناخذ بحال هكا واحد القدر، كناخذش بزاف حيت كيبقى كيتشنتف شوية، ماشي كيتشنتف، كيتلوى كيولي فشي شكل. خديتو بزاف، كتاخدوها واحد شوية وكتحزموه. صافي بحال هكا. وهذوك اللويزات هادو انا مثلا حطيتهم انا غير هنايا بحال هكا، حطيتهم بحال هكا. كتحطوهم في بلايص اللي كيكونوا ما بين هاد، ولكن اول حاجة شنو كديروا؟ ما كتحطوش هادو هما الاولين، كتنبتوا بعدا، حيت انا غنبت الحجيرات هنا هما الاولين. ملي كندخل البرا كنشوف فين هي البلاصة اللي غادي نبدا منها، هي هادي. كندخل البرا هنا وكنرتق الخيط في الثوب، كنهز شوية نهز شوية بحال هكا حتى كنحس به تثبت مزيان، عاد كنبدا ندخل في العقيق. الطريقة راه وريتها لكم بحال هكا. كتجيو ما بيناتهم. كتجيو ما بينات جوج ولا وحده وحده، ما بينات كل وحده، وكتثبتوا. كتجيو منين بديتو في المرة الاولى. شفتو ملي كتثبتوه بحال هكا ما كيبانش، كيبقى يبان غير العقيق، كيجي زوين. كتدخلوه في هذيك العقيقات كاملين اللي درتو في الاول. صافي وكتكملوا. ديما كتعبروا كتشوفوا العقيق فين واصل، كتفوتوا واحد شوية وكتدخلوا البرا. غنبقى غادا نكمل بنفس الطريقة ونعاود نتلاقاو. صافي ملي كنكملوا هادي كنديروا هادي، واخا هنا خاصني ندير العقيق هو الاول، انا غير غادي نوريكم باش كنديروا هادي هنا، كنعرفوها فين غادي ندخلوها. كندخلوا العقيق، كندخلوا الخيط، كنرتقوه الثوب، عاد كندخلوه هنايا. هاد الصم باش نيت نخدمو بنفس اللون ديال، حيت هاد الحجيرات هادو اللي اختاريت كيكونوا فيهم هادوك التقيبات وكيبان هذاك الخيط. كاين اللي كيديرهم بالكولا بوحدها بلا ما يديروا الخيط، وكاين اللي من الاحسن تبتوهم بالخيط، حيت الكولا ما مضموناش، واخا ديال الثوب ما تعرفي بعد التصبين. وهذا كنديروا هاد الصم هذا في اللون اللي خدمنا به ما كيبانش، كيجي زوين. وكتاكدوا راه الحجرة صافي راه تثبتات مزيان. بهاد الطريقة هادي، حيت هاد الشكل ديال هاد الحجيرات ماشي ديال السيبوره، كيجيو زوينين وكيجيو classe على هادوك اللي فيهم السيبوره، وكيكون حتى بعض المرات كتحيد هذيك اللي فيها السيبوره، كتحيد ليها الحجرة. وهذا ملي كيبقى راه كنديروا ليه عقده وكنكملوا به الحجر، ماشي كنحيدوه، كنكملوا هذه. انا غادي نخدم لكم هاد شوية هذا وباش نوريكم الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي البنات كيفاش كتجي، واخا ما كتبانش كتبري بحال في الواقع زعما، ما عرفتش علاش. بغيت نهزها شوية. على حساب دابا نتوما هاد العقيق هذا على حساب نتوما فين بغيتو تحطوه كتحطوه، وهو واللوزات واش بغيتو ديروه بحال هكا ولا بشي طريقه اخرى نتوما كتعرفوا. ايوا هذا هو الشكل النهائي، نتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ديروا like وبارطاجيو مع الاصدقاء، واللي جديدة تشترك في القناة وتضغط على زر الجرس باش توصل بكل ما هو جديد. نتمنى لكم التوفيق جميعا، الى الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامة.